انا نازل على البلد، لازمكم شي عكاش؟ لا احسان بيك، يسلموا. شو اخباركم؟ طمني. فاطمة كيفها؟ وضعها مو مثل وضعي، وضعها مثل وضع ستنا ريمان، هي ست قوية وبتتحمل كتير. هدول نسواننا ما في منهم، راح تشوف كيف راح يتماسكوا. صدقني هن اقوى منا. عاصي، عاصي، يا سلام، حاسس كأنه صوتي تحسن شوي. عاصي، عاصي. ايه جدو، معافى ان شاء الله، ما على قلبك شر. خير شو صاير لك؟ الله يحميكي. أنا يا جدو لما بمرض بتصير مرضتي تقيلة كتير، بس لما بصح بصير مثل الحصان. لكن الحمد لله على سلامتك. أنا وصيت لك على المكانات ورح يبعتوا لك إياهم. مو وقتهم هلا، عمرهم ما يكونوا. بنتي، هدول عقلهم كلهم أصغر من عقل أصغر عصفور. وحياتك عندي كلهم صايرين عم يخبصوا. اسمعيني منيح، انت الوحيدة اللي بتفهمي. إذا ما تدخلنا نحن لنحلها ما رح تنحل بنوب. علقوا من شان الولد. وهلأ الدور عليكي انت. روحي قولي له لكريم خليه ياخد فاتن ويروحوا سوا ويكتبوا كتابهم. جدو شو عم تحكي؟ شو نسيت الناس؟ وشو دخلوا الناس فينا ولك بنتي؟ ها؟ اصلا اختك ما رح تقدر تتحمل اكثر من هيك. بس اهلي امورهم مكركبه كثير، رح ينقهروا. ولك اسمعوا هالحكي، مصيبة اذا بدهم يستنوا اهلك لحتى يروقوا. والله ما رح يجتمعوا الا بالقبر. هدول شايفتيهم لهدول؟ بحياتهم ما تعلموا ياخذوا عبرة حتى من الماضي تبعهم. بتعرفي، خلينا نجوز الاولاد بالسر، واذا احسان ونريمان طلع خلقهم عليكي قولي لهم انا ما دخلني بشيء. ايه قولي لهم جدي رتب هالقصة. شو الشغلة سهلة؟ رح يزعلوا كثير، اصلا فاتن مستحيل ترضى تتزوج هيك. فاتن رح تنبسط صدقيني. خبريهم ما ياكلوا هم، لا المصاري ولا البيت اللي بدهم يسكنوه ولا الاغراض تبعهم. انا مأمن لهم كل شيء، ما ياكلوا هم بنوب. بكفي انه نقدر نوفق بين اثنين بيحبوا بعض. ماشي؟ ها؟ ها؟ زياد ما بقدر استنى كثير، ما عندي وقت، تعال بسرعة. ماشي. كيفك حبيبتي؟ كنت مارق من هون، قلت لحالي بمرق لعندك منشان نرجع سوا على البيت ومندردش على الطريق، شو رأيك؟ ايه كثير منيح. لكان خلينا نمرق ناخذ جهينة. ايه مثل ما بدك. لكن البضاعة مهربة وشغل إيطاليا كمان. تاريخ كذاب كبير. هلا إذا حبيت أعمل خير بطلع كذاب كبير؟ ضحكت علي مرة تانية وناديتي خالتك مو هيك؟ ما ضحكت عليك وحياة الله، ما كنت بعرف شيء. رسلان وقف شوي. خالتي بتطلع تمشي هون كل يوم. رسلان لازم تسمعني يا ابني. لا تقولي ابني، دمرتي حياتها لأمي، زعلتي ناريمان خانم وفاتن والكل. أنا رح أوقف بوشك، تذكري هالشي. ليش ما بدك تفهم علي؟ أنا عم فكر فيك وبس. ملك أنت روحي على البيت، في حكي بدنا نحكيه. خليني أبقى معكم. بترجاكي روحي، بدنا نحكي. بسببك أنت أبي كان رح يقوص حاله. من وين طلعتي لنا؟ طلعي من حياتنا بقى، خليتي الكل يزعلوا. أنا ما إلي ذنب بكل اللي صار. غلط إحسان كبير، عم بيقول إنه ما كان بيعرف، بس هالحكي أنا ما صدقته ولا رح صدقه. كان بيعرفك. سنين سنين بقي ساكت، ما حكى ولا كلمة. أنت بتصدق هالشي؟ معقول ما كان بيعرف إنك ابنه؟ شو هالحكي؟ أنا عشت سنين عم دور عليك بكل مكان، حتى لو أنت ما بدك يعني بتضل ابني، حتى لو تهربت مني رح ضل وراك ورح وقف واستناك بالطريق، لأني أنا أمك اللي ولدتك وإحسان هو أبوك. ليش عم تتصرف كأني عدوتك؟ ليش ما بينزلك على خانته؟ ليش ما بيعاملك مثل بناته؟ رسلان أنا روحي فداك، كل هالشي ما له أهمية عندك؟ أصلاً أنا عمري من هلأ ورايح رح يكون إلك وبس. إحسان عنده عائلة وهو عايش مشانها، بس أنا ما عندي غيرك أنت، أنت وبس. انتوا ادخلوا على البيت، انا لاحقكم. عكاش، جيب رسلان وفاطمة وصباح وتعالوا المسألة عنا، رح نتعشى مع بعض، حابب نكون كلياتنا، في عندي حكي بدي الكل يسمعه. جيبي كمان كرسي، نحن اليوم كتار. رولا، هاتي صحون بنتي، هدول ما رح يكفونا. ماشي ماما. شو يا؟ ما بدك تلبس الطقم الإيطالي الجديد؟ ما قلت لك وزعتهم؟ لا تواخذني والله نسيت إلا لأختك. شو نسيتي تقولي؟ أخوكي راح ووزع الثياب على المحتاجين. وينه جاكيتك؟ دور عليه. يلا أمي تأخرنا كتير، خفوها شوي. لا خليهم يستنوا. شو بيصير يعني؟ عطول نحن اللي بنستناهم، بس نكون جاهزين بنروح. مساء الخير. مساء النور، اهلين وسهلين. مساء النور. تفضلي فاطمة، عدي هون. تفضل عكاش. عدي يا بنتي. يلا تفضلوا يا جماعة، صحتين وهنا. أنا ماني جوعانة، شو الأكل بالزور؟ اسكتي ولا تقللي أدب. مرت سنين نحن عايشين مع بعض على الحلوة والمرة. بدي أحكي بموضوع بهمنا كلنا. أكيد كل واحد فينا عنده مشاكله، كلنا انصدمنا باللي صار، بس من هلأ ورايح لازم نفكر بالمستقبل أكتر. إذا ما كنا إيد وحدة مثل ما كنا بالأول، وإذا ما كنا عيلة وحدة، هالمشاكل رح تدمرنا وأكيد رح نتشتت. طبعا في تغيير مهم هو وضع رسلان. رسلان أنت شاب واعي وما عاد نقدر نقلك اعمل هيك وساوي هيك. أنت بدك تختار بنفسك وين بدك تعيش وشو شكل الحياة اللي بدك إياها. أنت اللي بتقرر شو بدك تساوي. إذا بتحب تعيش معنا البيت مفتوح إلك. أنت كنت جزء من عيلتنا وهلأ ما تغير شي. أنت.